السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا في افضل الاحوال. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اوتو ام بي 1. اليوم ان شاء الله جبنا لكم مجموعة من السيارات المستعملة للبيع بارخص الاثمنه. نبداو على بركة الله في اول سيارة اللي معنا اليوم اللي هي كليو 4 موديل 2013، مازوت، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، ال kilométrage ضربه 150 الف، سيارة باقا نقية اللهم بارك، jamais accident، toutes options، بنوات جداد، اقتصاديه، فيها la clim، écran tactile، l'airbag، l'ABS، l'ESP، régulateur limiteur de vitesse، système navigation GPS، CD MP3، bluetooth، centralisé، زاج électrique، jantes aluminium. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 83 الف درهم اللي هي 8 المليون و60 الف ريال، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة تمارة، واللي مهتم اخوتي يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخلي لكم صندوق الوصف. فيات باليو موديل 2001، essence، 5 ديال الخيل، الضريبة السنوية 350 درهم، السيارة في حالة جيدة، اقتصادية، centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 32 الف درهم اللي هي 3 المليون و40 الف ريال، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة الرباط، واللي مهتم يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم صندوق الوصف. ندوزو للسيارة الثالثة اللي معنا اليوم اللي هي فيات بونتو موديل 2009، essence، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 350 درهم، ال kilométrage ضربة 120 الف، السيارة باقا نقية اللهم بارك، toutes options، jamais accident، اقتصادية، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، CD MP3، bluetooth، radar de recul، régulateur limiteur de vitesse، centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 56 الف درهم اللي هي 5 المليون و120 الف ريال، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة القنيطرة، ورقم صاحب السيارة غنخلي لكم صندوق الوصف. ندوزو للسيارة الرابعة اللي هي فورد فيستا موديل 2008، essence، 7 ديال الخيل، الضريبة السنوية 350 درهم، ال kilométrage ضربة 200 الف، السيارة في حالة جيدة، jamais accident، صالون نقي، اقتصادية، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، CD MP3، bluetooth، centralisé، زاج électrique، jantes aluminium. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 47 ألف درهم اللي هي 4 المليون و140 ألف ريال، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة قصبة تادلة، ورقم صاحب السيارة غنخلي لكم في صندوق الوصف. ندوزو للسيارة الخامسة اللي معنا اليوم اللي هي داسيا دوستر موديل 2011، مازوت، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، ال kilométrage ضربة 130 ألف، السيارة باقا نقية اللهم بارك، première main، jamais accident، صالون نقي، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، CD MP3، bluetooth، radar de recul، régulateur de vitesse، centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 89 ألف درهم اللي هي 8 ديال المليون و180 ألف ريال، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة الدار البيضاء، واللي مهتم اخوتي يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم صندوق الوصف. ندوزو للسيارة الأخيرة اللي هي داسيا سانديرو موديل 2010، essence، 7 ديال الخيل، الضريبة السنوية 350 درهم، ال kilométrage ضربة 70 ألف، السيارة باقا نقية اللهم بارك، صالون نقي، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، CD MP3، bluetooth، centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 51 ألف درهم اللي هي 5 ديال المليون و20 ألف ريال، فيها المفاهمة. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة الدار البيضاء، واللي مهتم اخوتي يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غتلقاوه في صندوق الوصف.